أجيت يعني الوضع كان يعني سيء جدا للغاية. جلست في يعني ايش اقول لك، يعني كنت باكياس من حق الطحين، يعني شراشف، وانا هنا وانا البنت الصغيرة والحرمة. انا كنت الجهال اخليهم الثلاثة عند عمتهم يناموا. نازل تحت مربع 9. بعدين اجى ريح ومطر وخرب البيت كامل. المهم جزع جاري شاف البيت كله مطروح بالقاع بعد المطر وبعد الريح، خرج لعنده قال لي تعال شيل الخيمة، قال لي شيلها واستر عيالك. اجينا ما اناش عارف كيف نظام السيول هنا في مأرب، انا احسبها زي عندنا في البلاد تمشي طبيعي، لكن هنا يختلف وضع رملي. مع انه حتى لما يدخل السيل لما يخوفك ما فيش معك، يعني ما تقدر حتى تشيل ثيابك اللي تحتاجها لعيالك. كان ينكسر علينا، يجزع السيل، يمشي ويكسر ويدخل، كل مرة كان يدخل علينا. الليبيون الصراحة والله خدمة يعني ممتازة جيدة جدا والله. إنهم كانت مسدودة يعني بشكل من خلف ومن داخل، فرجع علينا الماء. هذه السنة الحمد لله يعني سووها وسووا حواجز للمياه.